هاي. ماما نتحشك. سلامة ماما. سلامة. واخيرا الدراري رجعوا للمدرسة وحتى حنا رجعنا لل rythme ديالنا. اليوم غنشارك معكم فكرة lunch box رائعة بزاف. اول حاجة كناخذ خبز الطاكوس وكنسرح فوق منه الكفتة. هنايا غندوز ندير ليه شوية ديال الملحة مع شوية ديال البزار. كناخذ ال grille-viande ديالي وكنسرحها باش كتولي فحال شوية، وكنخلي المسائل طيب مع بعضياتها. la sauce كندير cornichons، مايونيز، sauce barbecue اولا الكيتشوب وشوية ديال الحامض، وكنخلط كلشي مزيان. كنرجع الخبيزات ديالي كنقلبهم باش يتحمروا من الجهة الاخرى. كندير الجبن الشيدار، وهنايا كنزيد la sauce اللي وريتها لكم مع شوية الخس وشوية ديال المطيشه وشوية ديال la sauce من الفوق. عرفتوا كيفاش جاو بنان هادو؟ تصايبوهم نتوما، تعطيهم للدراري وخليو شوية ليكم نتوما صافي باش تاخذوهم في الغدا. كندير شوية ديال الخيار، شوية ديال الشهديه اولا الخوخ، وهنايا ضروري نزيد لهم شوية ديال les fruits secs مع التمر. كنجمع لهم كلشي في ال sac ديالهم وكنزيد لهم حتى ال goûter كل نهار ورزقو. هذه هي الفكرة ديال اليوم. الا عجبتكم ما تنسوش تقولوها ليا في les commentaires، ولا بغيتو نزيدكم افكار اخرى مرحبا.